كوكو تو الموند، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله راكم بخير. دونك اليوم نروح نديرو ان غاتو بريستيج يجي بالقارص بلا موس تاع السيترون. درت لكم ديجا هاد الوصفه مي جي ان بو موديفيي، دونك حبيت نبارطاجيها معكم اونكو تستفيدوا. فوالا سي تو. دونك ما نعطلش عليكم بزاف، ما قبل نروحوا نشوفوا طريقه التحضير. دونك نجوزو نشوفوا نوريلكم دونك لاباج ديالي في الفيسبوك مع انستغرام تيك توك الجروب. دونك ولا حبيتو تنضموا الينا مرحبا بكم. هيا نبداو ببركه الله، نروحوا طريقه التحضير تاع كريمه الليمون. دونك كريمه الليمون درتها لكم ديجا، نخليكم الرابط تاع الوصفه. دونك نديروا زوج مغارف كبار تاع نشا، 5 مغارف تاع السكر، نصف كاس تاع الماء، نصف كاس تاع القارص لافاني، ونديروها على نار هادئه حتى تولي كريمه. ابخي نديروها ترتاح في الثلاجه هكاك اون نوي. ودونك انا خليتها في كاسرونه باسكو ما حبيتش ندير بزاف المواعن. فوالا او ابخي دوكا واش نديرو افيك ان باتور حتى تولي elle va s'attendrir, donc la crème pâtissière. De toute façon tu peux une crème pâtissière c'est la même chose. هذه crème citron ما كانش الحليب. دونك اونتر طون واش نديرو نشدو نصف كاس تاع شونتي او كاس تاع شونتي، سا ديفون لا كونتيتي. دونك هنا انا درت الدوبل، لا كريم باتيسير ديالي درتها بالدوبل. دونك لا شونتي درت كاس شونتي، كاس تاع الحليب طلعتها ونروح نضيفها لا كريم باش تولي اون موس. فوالا de toute façon هاد لا كريم هاد لا موس تاع سيترون بزاف بنينه. دونك جو لا غارونتي تقدروا ديروا بها دي طارطو سيترون ولا ان تشيز كيك سيترون، تجي بزاف هايله. فوالا de toute façon كي نتحصلوا على القوام اللي حبينا نحبسوا نخليوها تكوطي، نروح نحضروا بالنيون. بور البنيون عندي لا نوا كوكو غريي ونصف ماشي غريي، عندنا البسكوي بيتي بور، وعندي هنا نيس كومون كريم كراميل. لا ديرنيير فوا درتها بالنيسلي، هاد المره بلا الكراميل سي لا ميم شوز كيما حبيتو باش نديرو العقده ديالنا. دونك هذا الكراميل بزاف ثقيله، دونك نديرها شويه في الميكرووند تجي اون ديري دو ميل، تشبه شويه الميل. فوالا دوكا سي بون، نروح نحلها بالحلال. نحلها ندير البابي كويسون، ولا تقدروا ديروا ان ساشي لي ساشي هذيك تاع كونجيلاسيون. نحلوها ونديروا بلون بورت بياس هكا يجي صغير في المول ديالنا باش نغلقوا الكاطو ديالنا. دوك تشوفوا كيفاش. دونك هنا ولا شفتوا بليك تلصق، تقدروا ديروها شويه في الثلاجه باش تشد روحها وتنحيو هذوك لي غونديل. دونك انا هنا درت ليكيفالون 40 30 حبه تاع سيترون. انا جي شوازي لومبورط بياس يجي صغير بالمول ديالي باش نغلقو. دوك تشوفوا يعني لافين كيفاش عامل المول ديالي. هنا عندي شوكولا بلون، شوكولا بلون دادا. دونك بريفيرونس ديروا وجدان تجي هايله، ونديروا شويه كولورون. هنا ما عنديش كولورون سبيسيال شوكولا، درت شويه زيت مع كولورون بودر بور جوست كاسي لا كولور بلانش. سينون تقدروا ديروا الكولورون سي انكور ميو. ونروحوا نحطوها في لي مول سيليكون.
دونك ندير لكم مواتي هكا تجي جون كلير، و لوطخ مواتي ولا ما عندكمش كولورون نوري لكم كيفاش ديروا ابوبري باش الشوكولا ديالنا ندوبوها توجور على حمام مريم. توجور باش الشوكولا ديالنا تذوب مليح لازم تقطعوها اون بتي مورسو، ابخي تخليو الماء يغلي، كي يغلي كاع تنحيوه او فو وتحطوا الشوكولا وذوبوها، تحركوا حتى تذوب. سينو تقدروا تضيفوا شويه مغرفه صغيره تاع زيت، سي با اوبليجي. دونك نديرو في المول سيليكون لا ميم شوز، نديرو الطبقه الاولى ابخي الطبقه الثانيه، ولا شفتوا هكا فراغ ديروا الطبقه الثالثه ديروا في المجمد. دونك في المول سيليكون دونك هادو اللي يكونوا هكا عندهم لا بريونس توجور الشوكولا ديالهم تجي بريونط. دونك نسيت ما قلت لكمش هنا في الشوكولا بلون واش درت. الزيت تاع السيترون درتو على لافونس، خليته ينشف، ابري ضفتو الشوكولا باش هكا كي تشوفوا الشوكولا ديالنا تشوفوا دي بوين فير. فوالا دونك هكا في الشتا تقدروا تنحيو ديريكتومون الشوكولا، بغي تعمروهم ماشي كيف كيما الصيف. الصيف الشوكولا تذوب شويه ما تعاونش في الخدمه، مي في الشتا هكا سي ان بليزير. دونك تعاوننا مليح. فوالا شفتوا كيفاش عامل هذاك لو جون، وتشوفوا دوكا البلون. نتوما كي ديروا هاد العمليه تنحيو هكا لي كوتي في الموس، تقدروا تنحيو لا كوكي هذيك تنحيوها تعمروها اور مول، سينون تقدروا تعمروا بالمول كيما حبيتوا. هنا عندنا سوبر كريم، دونك تقدروا ديروها في الدار، كاين لاغوسات ديالها بزاف سهله، سي لا ميم شوز. سينون تشريوها ديريكتومون، ماشي غاليه، دير 15000 دونك يجي بزاف. ونعمروا لي كوكي ديالنا، نعمروهم نديروا هاد سوبر كريم. ابخي نديروا لا موس. وهنا عندي اللوز، كان عندي في الدار ماشي اوبليجي ديروه في الوسط هكا، دونك درتو باش يكون هكا ان غو كروستيون في الوسط، ماشي اوبليجي دونك كيما حبيتو. ابخي نشدو العقده ديالنا فوالا هكا دي رونديل يجيو ساهلين ويعاونونا في الخدمه. دونك فوالا كيفاش جات بزاف شابه. اي فوالا دونك ابخي نروحو نشدو لي صابلي ديالنا. دونك لي صابلي درت لكم ديجا الوصفه في لا فيديو بريسيدونت، دونك نعاود نحط لكم مقادير في صندوق الوصف ورابط تاع الوصفه، اون سي جامي حبيتو تشوفوا. دونك نلصقو توجور بالشوكولا، وابخي عندنا هادو لي موتيف تاع سيترون تاع ديكوراسيون، شريتهم ب15000 ان باكي، عنده 30 في الداخل. تقدروا تزينوا به ثاني شابين بزاف. فوالا ماشي حاجه واعره، دونك راكو تشوفوا وصفه سهله. دونك شوفوا هكا تقولوا بزاف مكلفه، مي اون فيغيتي نو. سينو تقدروا تشريو ديريكتومون المول تاع السيليكون تاع القارص هكا ديروهم نتوما في الدار. دونك جاسبر الوصفه تاع اليوم عجبتكم بزاف، ان شاء الله تجربوها مالغري بور فو، يعني في الدار تجربوا شويه تشوفوا، ابري تقدروا ديروها بور دي زوكازيون. توت فاصون جات بزاف بنينه، بزاف بنين هذا الكاطو، اون ديري راكو تاكلوا اون تارت سيترون، ما تحسوش كاع بالسكر ولا تحسوا غير هذاك لو غو سيترون.
ان شاء الله نتلاقاو pour d'autres recettes ان شاء الله et à très bientôt وشكرا.